السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نديكم معايا ولاد سعيد لحد مزوره بالضبط. هنا فين كاينين العائلة ديالي، كاين خوالي، خوالاتي، جده، كاع العائلة كاينين. ومع هاد المناسبة ديال العرس كلشي مجموع الحمد لله. غادي ندوزو واحد الاجواء اللي زوينة بزاف. غادي نمشيو عند خالتي هي الاولى، غادي نضربوا دويره عندها، ومن بعد غادي نمشيو للعرس وغادي نديروا العادات ديال العلام. كيديو العلام للعريس، كاين ليلة الحنة. المهم كلشي غادي يدوز زوين. بقاو معايا تفرجوا في الفيديو حتى الاخير. هاد الجريدة هادي ديال خالتي مدير فيها هاد الغرس شوية شوية من الحاجة. الصراحة افتقدنا هاد الخضوره وهاد الغريسات هادو، لانه ما كايناش الشتا ونقص في الماء. كنطلبوا من الله يرحمنا والله يعطينا الشتا يا ربي على قد النفع. هادشي مديرو هنا غير بالسقا كيف ما كتشوفوا، مدير حد الكريمات الصغار، كاين الشهديه، الخرشف، السلاوي، الخوخ، كل حاجة مدير منها شوية شوية. كاين courgette، كاين القرعة الحمراء، كل حاجة مدير منها شوية شوية. والحمد لله قلنا نضرب عندهم دويره كيف ما كتشوفوا. الجو عندهم زوين هنايا، ومع هاد الخضوره ما كتسخاش تخرج منها. وهنا وصلنا عند حنة، لقينا مرت خالي كطيب في الخبز. هذا الفران ديال بوقفله، كيجي الخبز ديالو يا سلام، كيجي الخبز فيه واحد الريحة واحد الطعم زوين بزاف. هذا الخبز كتاكلو غير فوق الشبعه، واخا تكون شبعان كتبقى تاكل فيه بوحدو بلا ما تدوز معاه حتى شي حاجة. شوفوا تبارك الله كيف كيجي، الله يعطيهم الصحة تبارك الله عليهم. اليوم رحنا فقنا بكري وخرجنا ضربنا دويره، واحد الجو يا سلام، الجو نقي في العروبية، واحد الريحة ديال الهواء، الريحة ديال التراب وديال الصراحة واحد الريحة اللي زوينة زوينة بزاف، افتقدناها بزاف بزاف. هاد البير هذا راه مازال يلاه داروه جديد، واخا هكاك الماء راه قليل. كنتمناو من الله يرحمنا والله ينزل علينا الشتا على قد النفع يا ربي. من بعد ما غادي نضربو دويره غادي نمشيو غادي نفطرو، ومن بعد غادي نديو العلام لدار العريس. بالنسبة للعلام كيكونوا العيالات ديال العائلة مجموعين، كيديروا السكر والزيت في الصواني، كيديروهم فوق راسهم وكيبقاو غاديين يشطحوا حتى كيوصلوهم لدار العريس.